السلام عليكم. علاش هذه جوج ديال المرات وحنا كنصليو صلاة الاستسقاء ومازال ما طاحت الشتا؟ واش زعما الله سبحانه وتعالى ما كيبغيناش ولا ما كيبغيناش الخير؟ واش الله عز وجل ما رحيمش بينا؟ لا ابدا، راه حنا اللي ما باغينش هذيك الشتا، وحنا اللي فينا المشكل، وحنا اللي بعدنا على الدين ديالنا بزاف. كيفاش حنا ما طاحتش عندنا الشتا؟ حيت عندنا الظلم والحقره في بلادنا، وحيت عندنا اكل اموال الشعب بالباطل، حيت عندنا فوارق طبقية صارخة، وحيت عندنا التكبر والرياء، وحيت عندنا قطع صله الرحم، وحيت عندنا الغش والكذوب والنفاق واكل حق الفقير، يعني الزكاة ما بقيناش كنخرجوها، حيت ولينا كنعتمدوا غير على المظاهر، وحيت عندنا التبرج الفاضح، حيت عندنا مهرجانات ديال الغناء والشطيح كتخسر فيها الملايين وبلا فايده، وكناخذوا فيها غير الذنوب، وفي المقابل عندنا سبيطارات لم تعد تصلح للعلاج. واش انت سيدي واكل الناس رزقهم وهاضم ليهم حقوقهم، وغادي تصلي لصلاة الاستسقاء وكتطلب الشتا وحتى ترد لك وليدي حق حقه، عاد سير صلي صلاة الاستسقاء. حنا حيت عندنا عدم تقسيم الثروات بانصاف، داكشي علاش ما عندناش الشتا. اجيو نتوبوا لله جميعا توبة نصوحة، راه لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. فاش نتغيروا حنا للافضل ونقرروا في الداخل ديالنا اننا نغيروا السلوكات ديالنا، ديك الساعات غطيح الشتا بلا ما نحتاجو حتى صلاة الاستسقاء. وكاع الا مشيتو صليتوها كنظن غادي ديو معاكم المضوله، حيت الشتا غادي طيح وانتم راجعين لديوركم. السلام عليكم.